اهلا وسهلا بكم في مطبخ زينب الدريمي. اليوم غادي نشارك معكم بسبوسه ديال المقنه. كما تشوفوا كنحتاجوا هاد المكونات اللي وريتهم لكم. غادي نقول لكم دابا: بيضة كبيرة كامله، نص كاس ديال السكر، نص كاس ديال الزيت، ربع كاس ديال الدقيق، ياغورت بمذاق ال vanille، فانيلا واحدة كامله، خمارة كامله، كاس وربع ديال السميده رقيقه. وكنجمعوا المكونات ديالنا، هما الاولين السوائل، ومن بعد كنزيدوا السميده وكنبقاو نخلطوا حتى كنتحصلوا على مكونات متجانسة. في هاد الوقيته كنوجدوا المقيله ديالتنا اللي غادي نطيبوا فيها، كندهنوا عليها الزيت وفوق منها السميده. طبعا كنغطيوها كاملة كاملة باش ملي يطلع ما تلصقش لنا من الجناب وما تلصقش لنا من التحت. ومن بعد كنحطوا عليها المكون ديالنا، ها هو دابا كنحطوا عليها البسبوسه ديالتنا وكندردو عليها من الفوق باش ما تلصقش لينا من نقلبوها على الجهة الاخرى. كما قلت لكم، مني غادي طيب غادي يمكن لكم تزوقوها، يا اما تشربوها، بغيتو تشربوها ديروا فيها الماء والسكر، بغيتو ديروا confiture وكوك، يعني داكشي كيبقى اختياري. المهم اللي دخل اول مرة القناة ديالي يشارك بها.